वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैफ हालुक या अखी करीम? अना बिखैर वल्हम्दुलिल्लाह। या अखी मता याक़िल हब्बुल कुरान नबी सौफ याक़िल हब्बुना बिहल आम बियौम नबी الموافق 12 من ديسمبر ان شاء الله. هل يأتي الضيوف في حملكم من خارج باكستان؟ لا، بل يأتي الضيوف في حملنا من داخل باكستان. ما أشهر القراء في حملكم؟ أشهر القراء في حملنا الشيخ عمر الرحمن عبيد حفظه الله، والشيخ محمد إدريس قاسم حفظه الله، والشيخ سلمان حبيب حفظه الله، وغير ذلك من القراء. من يجهز هذا الحفل؟ يجهز هذا الحفل الأستاذ محمد عثمان الفاروقي، والأستاذ عمر الرحمن الفاروقي، والأستاذ عبد الرحمن الفاروقي، والأستاذ نعمان الدين حفظه الله تعالى. متى يبدأ الحفل إن شاء الله؟ يبدأ الحفل إن شاء الله بعد العشاء. من المتحدث الرسمي بهذا الحفل؟ المتحدث الرسمي بهذا الحفل الكريم الأستاذ عبد الرحمن الفاروقي المدني حفظه الله. من المشرف لهذا الحفل الكريم؟ المشرف لهذا الحفل الكريم الأستاذ الكبير فضيلة الشيخ حبيب الرحمن الفاروقي حفظه الله، رئيس هذه الجامعة. ما طموحكم عن إقامة مثل هذا الحفل؟ طموحنا أن يتعلم الناس قراءة القرآن بالتجويد ويتلو القرآن الكريم بصوت جميل. نسأل الله تعالى التوفيق والقبول. آمين ثم آمين. ما شاء الله.